حكاية وعد هو لتوثيق هذه الرحلة. لما نوصل لتلك المحطة أبغى لما ألتفت وراء أعرف وش اللي صار. كيف نلوث المنطقة الحساسة هذه بالشعب المرجانية، بأشجار المانغروف، بملوثات من خلال حفر. مدينة الرياض كلها الآن أعتقد فيها 600 أو 700 حديقة، فكان الهدف مضاعفة اللي بني في السنوات السابقة كلها في هالفترة القصيرة. البيئة هي الهواء اللي نتنفسه، والماء اللي نشربه، والمزروعات اللي ناكلها. ولو تأملنا علاقتنا في الفترة الماضية مع البيئة حنلاقي إنها ليست في أحسن حالاتها. 111 نوع من الكائنات الحية مهدد بالانقراض نتيجة الصيد أو تدمير بيئتهم. انخفاض أشجار المانغروف 75% خلال آخر 30 عام. 70% من المراعي متأثرة بالتصحر نتيجة الاحتطاب أو الرعي الجائر. زيادة 6% من الغازات الدفينة سنوياً. 90% من النفايات البلدية وأكثر يتم ردمها في المرادم بكل ما في ذلك من أضرار بيئية. لذلك أنا أعتبر واحدة من أعمق إنجازات وآثار رؤية السعودية 2030 هي الاهتمام بقطاع البيئة. هذا الاهتمام أخذ أشكال مختلفة، ما بين عمل مؤسسي متمثل في تأسيس وزارة للبيئة لأول مرة في تاريخ السعودية و5 مراكز بيئية مساندة لها. بجانب ذلك أصبح هناك محامي قوي ومدافع شرس عن البيئة. الأشياء المهمة عند الأمير أيضاً وتشوفها دائماً الجوانب البيئية. الجانب البيئي عند الأمير مهم، حتى لما تكلمنا على موضوع الرياض الخضراء ولا على زراعة كذا كان يهتم أيضاً أنه يجب أن يكون عمل مستدام ولا يؤثر على البيئة. كان يهتم بالبيئة حتى لما تأتي صور بعض الأحيان من وادي حنيفة. أذكر في فترة يمكن من سنة تقريبا، هذه قريبة، كان في صور خرجت على الإنترنت لصور لبعض المخلفات موجودة في مناطق حنيفة. زعل كبرى، وأيضا كلف لجان تحقيق كبيرة، وبدأت التحقيق في هذا الأمر والمسؤولين عن هذا الكذا وكيف وليش تم وكيفية إصلاحه، وصار يتابع هذا الأمر حتى تم التأكد يعني من الأسباب وإصلاحها وتعديلها، وأنه أيضا يستمر من دون نضمن أن هذا لا يتكرر في المستقبل. يعني واحدة من الحالات كان تقرير وصل لسموه أن في تلوث بحري في البحر الأحمر بسبب أحد منصات الحفر لأرامكو السعودية. كيف نلوث المنطقة الحساسة هذه بالشعب المرجانية، بأشجار المانغروف، بملوثات من خلال حفر. وأصلا إحنا ليش نحفر في البحر الأحمر؟ عندنا طاقة متجددة هناك، وهذه البيئة ما تتحمل التلوث البيئي. الموضوع وما فيه إنه لما البحر الأحمر حساس وبيئة يعني مهمة جدا وواعدة بالنسبة للبيئة البحرية، وحنا يعني في عملنا نهتم في الأمور هذه لدرجة أنه نجمع بالصناديق الكونتينر الرواسب هذه في صناديق ونشحنها بعدين بسفن أخرى إلى البر. هذه رواسب رملية ترى. لكن خلال عملنا في البحر الأحمر بعض الرواسب هذه لما يطلع حتى يطلع على سطح منصة الحفر يصير يتغير لون الماء بسبب الرواسب غير نفطية، هذه رواسب طينية. سمو سيدي حساس جدا بالنسبة للبيئة، ما في شك هذا. يعني كان جدا قلق أنه يكون هناك تسرب من المنصات اللي تحفر في البحر. فأكدنا لسمو سيدي في وقتها أنه ما في تسرب، يعني هذا ترسبات طينية
ما هي مخالفة للبيئة، ما وصلنا للمكمن اللي فيه الزيت أو الغاز على أساس يطلع أي تسرب نفطي أو غازي من باطن الأرض. أصدرت خطاب وقتها كوزير طاقة، واستعنت بوزارة البيئة وجامعة كاوست، وسوينا فريق من 5 جهات للتحقيق فيما نقل لسموه. سموه لم يرضى بذلك، قال أبغى جهة مستقلة، وبالفعل استعنا بجهة مستقلة وقامت بالتحقيق والأودت على عملية الحفر هذه، وقدم التقرير لسموه اللي أكد له أنه ما كان فيه أي إجراء خارج أفضل المعايير من ناحية الحفاظ على البيئة. فاطمأن واقتنع أنه إن شاء الله الممارسات المناسبة موجودة. المطمن في هذا الاهتمام بالبيئة أنه ليس فقط اهتمام لا يحدث إلا عند وقوع ضرر أو تلوث، بل هو اهتمام يسبق حدوث المشاكل ويجعل البيئة في قلب عمليات تخطيط وتصميم المشاريع الجديدة للدولة مثل البحر الأحمر ونيوم وغيرها. وهذه من الأولويات اللي حاطها سمو الولي العهد، أن المشاريع اللي بتكون هناك بتكون أفضل للبيئة وليس ضد البيئة. فلذلك هذا مثلا من الأشياء التخطيط، ما نجي نبغى نسوي شيء وبعدين نخرب 1000 شيء بعده. فداخلين في التفاصيل هذه، السلاحف اللي بتكون موجودة وين بتكون البيئة حقتها، علشان تيجي تحط البيض حقها تحفره، وين بتحفره؟ إذا حطينا الأماكن، الأسماك، المانجروفز، الشعب المرجانية، إذا خلينا الأبوات تدخل وش بيصير عليها؟ واهتمام سموه بالبيئة يعني واضح من البدايات، من مشروع نيوم ومشروع طاقة الهيدروجين الأخضر في نيوم وما إلى ذلك. اهتمامه بالبيئة بشكل كبير جدا. أنت لو تلاحظ الاستراتيجيات اللي تنفذها الشركة، واللي من خلال لقائي الأول معه ذكر إيش؟ ذكر تحويل النفط إلى كيميائيات، منتجات كيميائية. هذا يقلل الانبعاثات. شوف، في أثر اقتصادي ولكن في أثر بيئي. تحويل الغاز إلى هيدروجين له أثر بيئي، له أثر اقتصادي ما في شك، ولكن في أثر بيئي بتقليل الانبعاثات. فتوجه سمو سيدي ولي العهد كثير بالبرامج اللي تستفيد، فإحنا يعني تستفيد منها البيئة وتقلل الانبعاثات. فبالنسبة لأرامكو البيئة من الأمور المهمة جدا. سنوات طويلة وبعض الدول تمارس علينا التنظير وتحبسنا في قفص الاتهام وتحملنا مسؤولية التلوث البيئي. هذا الادعاء لا يمكن الاستمرار عليه، لأن الجهود السعودية يمكن مشاهدتها اليوم بوضوح على أرض الواقع. جهود في مكافحة الانبعاثات عبر حلول عملية مثل تأسيس شركة سوق الكربون الطوعي وإعلان مستهدف الحياد الكربوني في 2060. جهود في تسريع نضج قطاع الطاقة المتجددة، وعلى أثرها حققت السعودية المركز الأول عالمياً في مؤشر نمو إنتاج الطاقة المتجددة العام الماضي 2022. جهود في إعادة تدوير النفايات من خلال تأسيس مركز وطني لإدارة النفايات وشركة سعودية لإعادة التدوير. جهود في تصنيع السيارات الكهربائية اللي بالفعل بدأت، ووضع حجر الأساس لمصنع لوسيد ومصنع سير للسيارات الكهربائية. جهود في التشجير سواء على مستوى محلي أو على مستوى المنطقة من خلال مبادرات عملاقة ومستهدفات طموحة مثل الرياض الخضراء والسعودية الخضراء والشرق الأوسط الأخضر. في أحد الاجتماعات مرة وكان الكلام عن مدينة الرياض وعن التشجير وعن الأماكن المتاحة للتشجير، سأل الأمير سؤال بديهي، يعني كم نسبة الفرد في المدينة من المناطق الخضراء؟ فكان المعلومة جاهزة، فذكرت له أنها واحدة، أنه 1.7 أو 1.7 متر مربع نصيب الفرد في المدينة. ذكر طبعا، سأل وش علاقة هذا، يعني هل بالمعايير العالمية؟ فقلت له منظمة الصحة العالمية الحد الأدنى عندها 9 متر مربع للفرد. فذكر أن هذا قليل، وقال يجب أن نعمل على إعادة النظر في هذا الأمر. وذكر أيضا احنا منطقة صحراوية يعني، ويجب أن
أن الشخص لما يخرج من بيته يذهب للمسجد، أو الطفل يذهب إلى المدرسة، أو صاحب البيت أو يذهب إلى البقالة اللي في الشارع الرئيسي، أو إلى المنتزه الحي اللي موجود في الحي، يجب أن يعاد تشجيره. يجب أن تكون كل هذه يذهب الشخص في مناطق ظليلة أو مظللة. يعني طلعنا من سمو الأمير وأخذنا هذه كتوجيهات يعني، وبدأنا نعكسها على واقع المدينة. فوجدنا أن لما عكسناها التوجيهات اللي ذكرها سمو الأمير الله يحفظه، وجدنا أن هناك في المدينة أكثر من 3300 منتزه لم تنشأ، هي أرض بيضاء. وجدنا أيضا أكثر من 9000 مسجد المناطق المحيطة فيها أو هي أراضي بيضاء لم يزرع فيها أي شجرة، ولم يستفاد حتى من المياه الرمادية في المسجد. وجدنا أيضا أكثر من 6000 مدرسة، المناطق الخارجية للمدارس أيضا لم يزرع فيها أي شجرة، حتى شجرة واحدة لا تجدها يعني. وجدنا أيضا في متنزهات عامة في المدينة أكثر من 300 متنزه متنزهات كبيرة، يعني أكثر من 50,000 متر مربع لم تقام. وجدنا أيضا الشوارع الرئيسية في الكثير من الشوارع في المدينة، سواء داخل الحي أو في الشوارع الرئيسية، لم يتم التسجيل لها. فعكسنا هذه على مخطط المدينة وعملنا على إعداد الإحصائيات وعدد الأشجار. وجدنا أننا نحتاج إلى 7.5 مليون شجرة. وجدنا أيضا كذا، عكسنا، رجعنا لسمو الأمير وعملنا العرض. فسأل كم وصلنا للنسبة الآن بهالمعطيات اللي تكلمنا عنها، فذكرنا له النسبة وصلت الآن 28 متر مربع لكل فرد، وهو أيضا تقريبا 16 ضعف للوضع الحالي، وإعادة 3 أضعاف ما الحد الأدنى لمنظمة الصحة العالمية. يمكن أحد المواقف اللي تحضرني كان أحد مرتكزات البرنامج كانت مسؤولة عنه أمانة منطقة الرياض، وكان هو خلق بعض الحدائق داخل الأحياء وبنائها. طبعا البرنامج مظلة كبرى تحت عدد كبير من البرامج والمشاريع والخطط، وتشتغل عليه مختلف الجهات. ففي الأمانة سوينا خطة لعمل هالبرنامج اللي احنا مسؤولين عنه، وحطينا جدول زمني، وكان المستهدف أعتقد أنه 700 حديقة أو 800 حديقة في إن كان ما خانت الذاكرة 10 سنوات. وعشان أحط الرقم يعني في سياق مناسب، مدينة الرياض كلها الآن أعتقد فيها 600 أو 700 حديقة، فكان الهدف مضاعفة اللي بني في السنوات السابقة كلها في هالفترة القصيرة. فسوت الأمانة الخطة الطموحة هذه، وحطينا تفاصيلها وحطينا كذا، ورحت لسمو ولي العهد بالعرض عن البرنامج هذا. أول ما عرضنا له وخلصنا التفاصيل هذه، بدأ يعني يناقشنا في التفاصيل الدقيقة، على أي أساس وزعته، ليش حطيت الحديقة هذه هنا ما هي بهنا، وشلون قررتوا إنه والله هذه أنسب ولا هذه أنسب ولا كذا. يعني كنا احنا في الأمانة مجتهدين قدر المستطاع، بس سموه كان حاب إن الموضوع يكون مبني على أساس علمي فيه عدالة، ما يكون خاضع والله المزاج ذاك اليوم ولا الشيء اللي كذا، يكون في أساس علمي. فطورنا طريقة معينة لحسبة المسطحات الخضراء داخل المدينة، وحسبة مساحات المشي حول كل مسطح، والتأكد من عدالة التوزيع. رجعنا لسموه بالمقترح الجديد، وشرحنا له النظام، وش المعلومات الداخلة في النظام، وش مخرجات النظام، وشلون نتأكد من الحسبة، وشرحنا له الإطار هذا، إطار العمل هذا. وافق عليه سموه، قال متى خطتكم الزمنية؟ قلنا لأنه والله خلال 10 سنوات بنسوي كذا. قال خلها خلال 5 سنوات. طال عمرك، 5 سنوات 5 سنوات إن شاء الله. فبدل ما كانت الخطة خلال 10 سنوات صارت خلال 5 سنوات. رفعنا باللي نحتاجه عشان نحققها خلال 5 سنوات، وجتنا الموافقة مباشرة. لو أخذنا مثال مبادرة السعودية الخضراء، هذه المبادرة وضعت مستهدف طموح في تشجير مختلف مناطق المملكة، وهو الوصول إلى 10 مليار شجرة وشجيرة، منها 450 مليون شجرة بحلول 2030، وهو أكبر مشروع تشجير في تاريخ البشرية.
لذلك كان عندي فضول حول هذا المستهدف. كيف طريقة زراعة هالعدد الضخم؟ والأهم، كيف بنتغلب على مشكلة المياه في بلد صحراوي زي المملكة؟ هذا الهدف 10 مليار من الأشجار هو هدف مرتبط بعدة أمور، ولكن أهمها هو جودة الحياة وجودة الهواء والمحافظة على موازنة الانبعاثات الكربونية عندنا هي بصفة عامة. فهذا هدف هو رسم من سمو ولي العهد، هذا 10 مليار. والتحدي بيكون كيف وأين ومتى بنزرع هذا 10 مليار. اليوم احنا عندنا دراسة تهدف هذه الدراسة إلى تحديد هذه الأماكن، أفضل الطرق زراعتها، نوعية الأشجار اللي يجب أن تزرع، أكثر هذه الأشجار فائدة وذات جدوى واستدامة. هناك متنزهات عندنا، سيكون هناك في منصات إلكترونية تتيح المساهمة لكل فرد من شجرة واحدة إلى أي عدد من الأشجار، ستتاح هذه الفرصة لهم، ستتاح هذه الفرصة للعوائل، أيضا للشركات الصغيرة، للمؤسسات. سيكون وسترى هذا قريبا جدا إن شاء الله ظهور هذه المنصات الإلكترونية التي يعمل عليها الآن مركز الغطاء النباتي لتشجيع وتمكين المواطنين من المساهمة في هذا التشجير. التحدي الأكبر هو المياه. بالنسبة لنا سنعتمد على مياه الأمطار، سنعظم الفائدة من حصاد الأمطار، سنعظم الفائدة من المياه المتجددة بشكل كبير جدا. سنستفيد من تجارب عالمية قد تكون شبيهة. هناك في تجارب عالمية للتشجير، ولكنها في بلدان مطيرة وبلدان أقرب لخط الاستواء وبلدان بيهطل عليها هاطل مطرية 400-500 ملي. هذا لا يقاس عليها، ولكن نحن نبحث عن بلدان عندها تجارب شبيهة بالظروف المناخية وبمستوى الهاطل المطري اللي عندنا في المملكة العربية السعودية، وسنعمل التقنية ونفعل هذه التقنيات لتساعدنا للتغلب على هذه التحديات. نحن مؤمنين بذلك، وسنجد حلول تقنية بما لا يستنزف المياه والمخزون من المياه للأجيال القادمة. البيئة اليوم تعيش عصرها الذهبي في السعودية من ناحيتين، ناحية تحميها وناحية تنميها. ففي اليوم أجهزة متفرغة ومتخصصة لحماية البيئة، مثل مركز الالتزام البيئي، مركز حماية الحياة الفطرية، ومركز إدارة النفايات. وعلى الجانب الآخر في أجهزة ومبادرات متفرغة ومتخصصة لتنمية البيئة، مثل مركز تنمية الغطاء النباتي، ومبادرة السعودية الخضراء، ومبادرة الشرق الأوسط الأخضر. بلا شك نريد أن نعيد البيئة لطبيعتها بشكل السابق. انخفض الغطاء النباتي في المملكة السعودية في 50 سنة الماضية تقريبا إلى 70%. فكان هناك مستهدف من مستهدفات الرؤية اللي هو رفع الغطاء النباتي إلى 200% في 2030، اللي هو العودة إلى وضعنا الطبيعي.